السلام عليكم، معاكم دكتور حاتم. في الفيديو النهاردة هنتكلم فيه عن مرض منتشر قوي الفترة ديت. بقالنا حوالي 3 أسابيع الحالات اللي بتتردد على العيادة 40 أو 50% منهم تبص تلاقي الطفل كده بيسهل وبيرجع، يجيله ترجيع مرة مرتين وبعد كده يجيله إسهال مرة مرتين. فجأة تبص تلاقي الحالة اتطورت مع الطفل، ترجيع عمال على بطال، إسهال بكميات كتير جدا. يبدأ الطفل يخش في جفاف، تيجي الأم تكشف على الطفل ونبص عليه ونقيمه، نقول لها الطفل ده مش هينفع يتعالج في البيت، الطفل ده محتاج حجز في المستشفى. عشان كده الفيديو بتاع النهاردة هنتكلم فيه عن الطريقة اللي نقدر نتعامل فيها مع الطفل دي بسرعة عشان نلحقه ما يوصلش لمرحلة ان هو يتحجز في المستشفى. هنتكلم النهاردة ازاي نقدر نتعامل مع الطفل اللي عنده ترجيع او اسهال بحكمة وبطريقة كويسة، بحيث ان احنا نخلي الحالة بتاعة الطفل تتحسن ما تسوقش. تابعوا معايا الفيديو ده هتعرفوا فيه معلومات كتير كويسة. في الاول ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو، تشتركوا لنا في القناة لو انتوا على اليوتيوب، وتعملوا لنا فولو للصفحة لو انتوا على الفيسبوك. ولو احتجتوا اي حاجة سيبوها في التعليقات وانا هحاول ارد عليكم قدر الامكان ان شاء الله. في الاول لازم نعرف يعني ايه نزلة معوية. النزلة المعوية ده اضطراب في الجهاز الهضمي بتاع الطفل، بيجي للطفل ترجيع واسهال او الاتنين مع بعض. يعني ممكن يجي ترجيع بس وممكن يجي اسهال بس، وغالبا بيجي الاتنين مع بعض، ودي بتبقى الصفة الغالبة. طب مشكلة النزلة المعوية دي تأذي الطفل في ايه؟ تأذي الطفل ان فقد السوائل في الاسهال او الترجيع ممكن تدخل الطفل في جفاف. فمهم جدا ان احنا نعالج الطفل عشان ما يخشش معانا في الجفاف. الجفاف دي حاجة خطيرة. دي مشكلة النزلة المعوية. تعالوا نتكلم بقى هنعالج الطفل ده ازاي. اول حاجة نعملها، احنا قلنا ان الطفل ده مشكلته في الجفاف. الجفاف بيجي لما مية بتنزل من الجسم ما بتتعوضش كويس. فالطفل اللي عمال يرجع عمال على بطال ده وعمال يسهل، تيجي تعوضيه بالسوائل اللي بيسهل بيها ما يرضاش يشرب او يشرب ويقوم مرجع، فبالتالي ما بنعرفش ان احنا نعوض السوائل اللي بيفيدها الجسم. في فكرة ان الطفل يخش في جفاف موجود. فاول حاجة هنعملها ان احنا نساعد ان الترجيع يقف او نحاول نوقف الترجيع للطفل. الترجيع يبدأ يقف ازاي؟ اول نصيحة اقولها لك، بلاش تضغطي على الطفل في الاكل. امهات كتير بتجيلي العيادة تقول لي يا دكتور الولد بقاله يومين ما بياكلش وكل ما باكله بيرجع. ده طبيعي، اي حد فينا معدته تعبانة او عنده غمامان نفس بيبقى مش عايز ياكل. وطفلك زينا، لو حد فينا عنده غمامان نفس وحد غصب عليه في الاكل هيرجع. فالنصيحة الاولانية بلاش تغصبي عليه في الاكل. مش مشكلة ان ابنك يقعد من غير اكل، بس مشكلة ان هو يقعد من غير شرب. احنا مش عايزينه ياكل بس عايزينه يشرب. فالنصيحة الاولانية عشان نوقف الترجيع، ما تغصبيش على الطفل في الاكل، سيبيه براحته خالص. النصيحة التانية عشان تساعد ان الترجيع يقف، الطفل لما بيبقى عنده اسهال او ترجيع بيبقى ريقه ناشف عطشان عايز يشرب باستمرار. يشرب ميه ويقوم مرجع، يشرب ميه ويقوم مرجع. النصيحة التانية اللي اقولها لك، بلاش الطفل يشرب ميه. مهم جدا الطفل لو شرب ميه هتبص تلاقي نفسه هتموع ويقوم مرجع، وفي نفس الوقت هتملى بطنه مكان الاكل، وفي نفس الوقت الميه ملينة خالص، يعني هتزود الاسهال عند الطفل. بدل الميه هندي محلول جفاف. اتفقنا؟ يبقى بدل الميه هتشيله محلول جفاف. محلول الجفاف ده عندنا هنا في مصر ليه كذا اسامي، ليه في الهيدروسيف والرهيدران والاو ار اس، وفي محلول جفاف جاهز طعمه حلو شويه اللي هو البيديالايت. ممكن تساعد الطفل ان انت تشربيه الحاجات دي. محلول الجفاف بنجيب الاكياس بتاعته، بنحل الكيس على 200 مللي ميه، ميه بارده مش ميه دافيه. بنحل الكيس على 200 مللي ميه بارده، ونبدا نشربه للطفل بارد وببطء. ما ينفعش الطفل يشربه مرة واحدة، وما ينفعش الطفل يشربه دافي. مهم جدا ان الطفل يشربه بارد وببطء. هنمنع المية وندي مكان المية محلول. دي تاني نصيحة هقولها لك. عملتي الكلام ده والطفل رجع مرة مرتين مش قضية قوي. عملتي الكلام ده والطفل قاعد يرجع كتير، هتحتاجي تنزلي تديله حقن للترجيع. في حقن كتير بتوقف الترجيع، أساميها مختلفة من دولة لدولة. دكتور الأطفال يقدر يوصفها لك على حسب سن الطفل ووزنه. عملنا الكلام ده والترجيع اتحسن، احنا كده ماشيين في سكة كويسة والحمد لله. ابنك ان شاء الله هيتحسن بنسبة كبيرة.
خلصنا النقطة الأولانية، تعالوا بقى للنقطة التانية بتاعت الإسهال. الإسهال ده هيقعد مع الطفل كذا يوم عشان تبقى عاملة حسابك. مفيش طفل هيسهل مثلا النهاردة 10 مرات وبكرة يخف، ده ما ينفعش. ده كده في حاجة غلط. الإسهال ده ميكروب بيخرج من الجسم، بس هو بيخرج معاه مية كتير، فلازم المية اللي بتنزل دي تتعوض شوية. ابنك هياخد له من 5 أيام ل7 أيام في الموضوع ده. في الكام يوم دول مهم ان المية اللي تنزل من جسمه تتعوض كويس. زي ما اتفقنا مش هنعوضها بمية، اول حاجة هنعملها ايه؟ هنعوضها بمحلول. طيب المحلول طعمه وحش على فكرة يا جماعة، وفي اطفال كتير ما بتحبهوش. الطفل اللي بيسهل وبيرجع ده بيبقى ريقه ناشف عطشان، لو ضغطنا عليه شوية ومنعنا المية هيشرب المحلول كويس، ولو شرب المحلول طمني عليه، ابنك هيمشي في سكة كويسة ان شاء الله. طيب ممكن يا دكتور ندي حاجة تانية غير المحلول؟ ممكن ندي حاجات تانية غير المحلول. الأطفال الكبيرة شوية ممكن نديلها عصاير زي عصير التفاح أو الجوافة. التفاح والجوافة ممسكين، بس بنديهم من غير سكر أو سكر خفيف قوي، عشان العصاير المسكرة بتزود الإسهال. بلاش عصير البرتقال، عصير البرتقال كله ألياف وملين، هيزود الإسهال مع الطفل. أطفال الرضع اللي لسه صغيرين ممكن بنديلهم مية رز أو مية بنشا. مية الرز بنحط الرز على النار ونزود المية عليه بزيادة شوية، ونسيب الرز ينزل في المية دي، والمية دي تتقل ناخدها نصفيها ونشربها للطفل. مرة واتنين وتلاتة واربعة الطفل بيتحسن، القوام بتاع الحمام بيبدأ يمسك شوية، كمية السوائل اللي بتخرج من جسمه بتبدأ تقل شوية. مية النشا برضو ممكن نديها بنفس الطريقة، مرة واتنين وتلاتة، بتبدأ تساعد ان الطفل ده يتحسن. الأطفال اللي بيرضعوا صناعي في فورمولا بتبقى مخصوصة للإسهال اللي هي الحاجات LF، ممكن نجيبها ونديها للطفل علبة علبتين. الإسهال مع الطفل بيتحسن بنسبة كبيرة. يبقى مهم ان انت تعرفي ان الاسهال ده مش هيقف فجأة. طفل النهاردة بيسهل 10 مرات، بكرة يسهل 6، بعده 3، بعده يخف. قصة بتاخد لها 5 أيام. ال5 أيام دولت المية اللي بتنزل من جسم الطفل لازم تتعوض كويس بسوائل. السوائل زي ما اتفقنا، محلول أهم حاجة، تاني حاجة العصاير اللي اتفقنا عليها، تالت حاجة لما تيجي تأكلي الطفل اديله أكل عيانين. مفيش حاجة اسمها أصل يا دكتور شبط في الأكل، لا، احنا مش عايزين نبقى ماشيين ونيجي ندي للطفل أكل يبوظ اللي احنا بنعمله، ما ينفعش. لازم نديله أكل عيانين، والأكل حسب الرغبة. عايز ياكل اديله، مش عايز ياكل زي ما اتفقنا ما نغصبش عليه خالص. عايز ياكل ادي أكل مسلوق، رز مسلوق، مكرونة مسلوقة، بطاطس مهروسة، جزر مسلوق. الحاجات دي بتبقى ممسكة وفي نفس الوقت بتبقى خفيفة على المعدة، ما بتتعبش معدة الطفل. يا ستي ان شاء الله لما يخف اذبحي له خروف واكليه، لكن طول ما هو تعبان بنديله اكل عيانين. ما يصعبش عليك ان الطفل قاعد من غير اكل على قد ما يصعب عليك ان الطفل كل شويه عمال يرجع. فمهم ان احنا نهدي معدته ونريحه لحد ما نعدي الكام يوم دولت على خير. اتفقنا؟ دي الطريقة اللي هنتعامل فيها مع الترجيع، ودي الطريقة اللي هنتعامل فيها مع الإسهال. حصل الكلام اللي احنا قلنا عليه، الترجيع وقف والإسهال ابتدى يقل، احنا كده ماشيين في سكة كويسة. ما حصلش الموضوع دوت، فضل الترجيع كتير أو الإسهال كتير قوي والطفل ما بيتحسنش، يبقى كده مش هينفع نكمل في البيت، ولازم ننزل نتوجه على أقرب دكتور أو أقرب مستشفى عشان نبدأ نتعامل مع الطفل بطريقة أعلى شوية في التعامل. دي تقريبا لو عملتي الكلام دوت ابنك هيتحسن معاكي بنسبة 80-90% ان شاء الله. على الاقل هتعملي كنترول للمرض بتاعه، مش هيتعب بنسبة كبيرة والدنيا مش هتزيد معانا بنسبة كبيرة. مهم جدا تاني نوقف الترجيع، نعوض سوائل كويس عن الاسهال، نهدى كده مع الطفل، ما يصعبش علينا عشان هو شطان في المية، يصعب علينا وهو بيرجع. ما يصعبش علينا وهو مش بياكل قوي، يصعب علينا وهو عيان اسهال وترجيع. امتى تعرفي ان الطفل تعبان وامتى تعرفي ان الطفل الحمد لله بقت الدنيا كويسة؟ طفل طول ما هو ملهوف على الشرب وعايز يشرب كتير، ده طفل تعبان. اول ما تلاقي لهفة الشرب دي راحت يبدأ معناه ان الطفل ده اتحسن، الجفاف اتصلح. الام تيجي تقول لي يا دكتور ده كان بيشرب له 3-4 اكياس محلول في اليوم، النهارده مش عايز يشرب محلول خالص. الام بتبقى جايه متضايقه، بس انا اول ما بسمع الكلمه دي بنبسط، بعرف ان الطفل ده الجفاف عنده اتصلح، اطمنها اقول لها ما تقلقيش، ما دام لهفه الشرب راحت ابنك كده ماشي كويس. معلومه اخيره كده على الماشي، مهم برضو ان انتوا تتابعوا البول بتاع الطفل. كل ما الطفل يعمل بول كتير
الطفل ده كويس. كل ما الطفل يعمل بول قليل الطفل ده تعبان. ربنا يحفظ ولادكم، حاولوا تعملوا معاهم الحاجات اللي انا قلتها لكم ديت، الدنيا هتتحسن ان شاء الله. عشان بصراحة الاطفال اليومين دول بيخشوا للواحد شكلهم بيصعب عليه. في الاخر بقى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو، تشتركوا لنا في القناة لو انتوا على اليوتيوب، تعملوا لنا فولو للصفحة لو انتوا على الفيسبوك، ولو احتجتوا اي حاجة سيبوها في التعليقات وانا هحاول ارد عليكم بقدر الامكان. شكرا لكم.